وا ليش كده أنا كانت تبل دوا نايم تاينا أنا تي رح خايف نعافر داس لدلو خي ناي بقدم هي أكاونتي وسيل واصل زي برسي بناتي جرت تعيتني يا فور صار فور لك محازي معري على إنه فردا أبي مقول دخين دير أوي مسلو لخي تباس مسراكبة أتري ودي نستفكره واي سواش تساينو سلزي جزء استتصلي لكل نير كن خس خسين كفر واحد ولا كفر ستلالي أكيد عيني كفر كيف اللون لفبا واو تانك هاني أنتم مبدأ بالقاع صديو واي مع ست دبل دبل بس دبل يوم مسلودو با حجز حمش شح سكندين لا كلت فلور جايز كنت فراور كلت فلور جايز كلت فلاور جايز باي قصبي لين شليته أنت صنعي وا أوكي حرايب على خبلني واي صلاة صقم غير خن حبي وا على خبلني أي فلتان كاخين صلاة صنع حبي أبتي دبل سجلت ما تقول لا صنع أبت قطري دام تقول لها كلها بس جزاز لها سلسميت لها دام دبل سلودنا سلسة شعق هذا عن جيمات صاتنا جايز كنت عبات أوتنا فاهمين صلحوا حاجة سوى كاي سجد حج حنت من برا قطعنا وانت لا اخذ اي متصل دي دا ما تيدو لا اي متصل عمتن جايز هاتأوتنا ما هسنرت بلالو طب قول كل خا جزاز يزرهم فاميليا حج طب كل حق زوان قال كيلو عين حق زوان بيت ثانك يو باي باي حق زوان كل خا جزاز الله عندي ليسكو فاميلي ليسكو ثانك يو قال كيلو عين ليسكو فاميلي دبل نخيد بحق زوان يو ابزل لهم 300 سمنه ثانك يو قال عندي وقول شو دي تجي تيفا حمشي يا ابدا باللي تعود لا ابدا هو نحن شيء هنيتك ثانك يو انت ويزمك معاك يلا عيني بيك سوري ابدا بال كلا هذا جيس كيسار بدي بيلاقي دنا انت راح تشوف غير 400 ورعت سلبكم كبنا مسينات 400 فاميلي ليتس جو ماي فاميلي شهراتي نفرك انت مالدي لفتي مالسي أنا بركون ورعت مالدي ديام فاميلي تاب ولا تاب قصد نخيل با فاميلي تاب جايز تاب توصعنا لكم زيادة يا إذا قدم توصعنا لكم أبدا بتحكم تقولفكم لي جايز كيكات عني نقد فاميلي أبدا بتحكم كاج قول شنو فاميلي أنا ناس جوا أتخندي سوا مع السوا كل واحد سيستم يتنقل وأنا عباد صوتنا جيم أوصعنا زيا بايزو لو كنت شعاتم زي تصود له فاميلي أربعة متر ناي دار 400 600 5 أنت 600 بوينت لب 5000 عسرت أوقات أميات يا شو حتى 600 أنت لب سدرو أنا زي مغمغات ما تقدس كل مغمغات أجلس أرجع كي قطعنا كيريا كي قطعنا أبسل 600 ريب و600 كل كيس على كري ويكري سلج وسخ قلت هالك ولا يلب باكي روسلي هونكي يس ثانك يو سمرة ثانك يو برادر يا أخي لا بسمع ثانك يو يا أهلا أنا كم سرير نعم في أخي لكم حجك أدام تقطعتك وأنا في أنا كاتمي اللي كان رأيك لنا أداي قطعتك أكيد تدين معك حبي أداي قطعتك كستم أخذ أفكار ويا واو شو الله كلايت ما قطعتك كريتها كلايت ماي بزي ألف اللي سالسيت ما قطعتك هبل سالسيت ما قطعتك 5 شع مع كل كنا أنا أقرأ حف كفل إيش أنت مايك دفلك شو الله كوستم ما كتبل يا كوس ما هتقرج أناوي أنت حصلي عندك مسحراك واتر عيكو كواتي إيش لا تقول فين صوتها ومن عين زرم سيد سرب إيش هذا دائما تقصد نغيب أنتي يا لا
ثانك يو يوم اللي يترغبي حج خمسة أجر كهج قصة أنت بالهج كابزة تصرف كنا قدام ملسي ترى دخنا هن حين أنا مالسنا حين زي مال سوداني حين إذا مالسي عندي شيء تصريفات نوك خمسة أجر ما معك بقى ما عند لو كساجي راه من دفيرة بقى خسل الزل خدها لا أنت قالي تعرات أخ الشكور أنت كنا عرفت أنت قالي شرم كلها شرم كلها سدد اللي صارت أوه حتى شلا بسنفتها تصادت كيف صار من تبع يا حتى أنا كل حلا حس قبل ده أنا يتلبن من البام ده إن لبم أنا والله خمن لسه نفط نايكرم ديش تراس حزين دول حجنا بناي تعيت مستمر رسكو يا كنت لا ما مستعاخ تعي تقدرش كنت تعي كاي تتعي كاتي أخي ما ده حج مسخ رايف كاتي تو بناتك تو لما كحجي حجرا هذا قسم ديجن فلو قبلوا فلو بلوان قال كيلو فلو بلوان الزيدي فلو بلا فاميلي فلو بلو نخا نغز كذا تقدر في الله بتجخم كيتكم أو أب كيتكم كابي تب سبسكرايب كور نقريم تيجي بني فلت يوتيوب أو خوي أنا تيجي بريا متي رأيك يا متي ما تخم ويك أبزي مسيا متى نايتو كيبل سلام سلام يبل نعبها نعاقم جيم كن صعب تعملي سلام يا أنا حبها معري تليفوني قاتين تاني حراكم حجرا خلص عقيم حنسى عقصيان قصعني من عيا فلتي حنسى مجمرنا بس يدهم يجتاي دهم نعيس اليوم نعبها لي كم دول كان معري سبدا ولا تم شحت سباتكو جفتر تعلم تم شحت سبات تعلم زد لها ولا حمش شغل جفتر تمسكم تردهني الفضوغي الحق بابلي الحق بابلي الحق بابلي الحق بابلي وحسن ربع ما بقى ناس قبل تحت ورد له كما تطبل كده حجي هاو كل فينا يا ما عرف بزي مو بيت قبل يا اخي عمريت نقبلها بقى الشارع قل ناي مسفسكيو راح ايش قبري قريت عدت عني تويا سقاب مترخ سقاب تحتي واشرا من حاسة تغطى يا ايش بقى زي خام جاكيت من تعيرات جاكيت كده توصيو دحان غيره اسكا كده كنت نايك ساكن تاي لا صح ما يدري هو كاني املا شلا زي حس الجناب يا اخي بقى شلا ها بس انا بسدل كان لكم دحري خاق برا الراي بس نفس الكلي ايش اللهم دو بس كلا علنا علنا بقى ايش خقبر دائما عنا نصاب تقبروها قلت لهم عنا يجمري كستاي برازر ريدر فوت صارلوسي اوكي شو ما هنتا إزير ثانك يو فاميليا ثانك يو زوجعكمنا بس حتى يا باي فاميلي انا صوتنا بليز يعني فوق هون فلو بلو لا هو دارك سيرلو دارف الله مش بليز دلنا خوي صوتنا الصراحة تقاطعوا سبسكرايب فوق هون كلاتكم حمش بيت زلو ثانك يو ناوت ودي ثانك يو ابزان هلكم سبسكرايب بليز ولا صوتنا جايز دبل ما فامي دبل جايز دبل سلسة فلاور دبل سلسته فامي سلسته ماني قبل سلسته انا ممكن تقولون جيب سلسته فاميلي سلسته دبل فاميلي سبسكرايب فاميلي سبسكرايب ولا فاميلي ثانك يو كيكي ثانك يو دبل لا تحس فاميلي كلها تحقق سبسكرايب ولا فاميلي ثانك يو كاتم سبسكرايب تقبلوا ثانك يو نحواتكم نحفتكم تتابعوا ثانك يو جماعه يعني حو يكبر سبسكرايب ولا ناي نورمالي ده حندات تصوت كشل عيني شيء ثانك يو كينا ثانك يو براذر ثانك يو كيان صوتنا بليز كنقطعوا وي ماي لاف ليتس جو فاميلي انا كتسعرك كاشلا وي دقطعك قطعات واه لطيف ان شاء الله دعما قال ان شاء الله
بليز جايز أتصوتنا كم سلسة شحدي كاب 3000 حق كم سلسة شحدي أما أنتكم شاور قال ريت بهالو مو ابي قط قطنيها حبسك نيمو قابز العلي بالكي ناس دحادي خد دابل جايز دابل طرح يكون كنا كولا أنا أخي زكينا بالو دي كنت فول جايز ابزو با قال لكم دم سوات ابز غزا كيف سلام ديو ثانك يو برازر كينا بسم يسوس أتصوتنا نميل لك أتصوتوا أخيدو عم بس صدق قال متى عبيتني ولا سؤالك قلت فير فامي سلود متى عبيتي عدا وسلود ولا سكن عدا ولا عم بس سلود ولا جايز سحتي لكم سدور لي بليز تقاطعوا بليز نشام مصحف له دكيري بليز كلت فلاور ثانك يو دبل اج فامي دابل جايز كلت فلاور قلت فلاور هاي ملء الكندي هذا فلاور زي بالكثر عايم مسجل ثانك يو جولد اي تعرف كلمة وين لك شلا وين يا وين ده حتى اللي زلمه حتى مع تاي قالت اني هبل ثانك يو سمر واي برادر يسعد ثانك يو متى عبيتي ثانك يو لاف ات مان ثانك يو برادر ثانك يو متى عبيتي واو ثانك يو سمر ودي اكل سمر ودي اكل يا ثانك يو برادر سمع عنده اوي تخيل بدي سنت يا اخوي نبالي عتان ديام فاهم الحق زوم استاذ تتصوتنا سمر أفترنا هذا فولو بلو كلاتكم زي سبسكرايب ولا سيستر سبسكرايب قبروا له طبق صراحة يزمت له نات كدي يوتيوب ولا نايمن ناي برازري اين برازر كده لكي هو زراي راح نكسر الكرهري ابي اللي برازر كده خدي تحسوا كنت قال كده ناي بحكي يمكن مملة من اسكولا بالعواكي عبي بوسن زول هذا شلا نحرك نقرا كيف جايز أتصوتنا با تحسوا كنت زلخي لا حسخون نعم معبايك برا قدش ممكن قبل برازر خمسة يمكن من اسك خمسة ولا فلده يو من آسيا لو سلس لو يا معبايك بوسن زول مالي وضح حوا بخن تايد بهالناتك بيت السب كدي وضح حوا بخس حوقي ودي حبخ يا ودي حبخ يا من تاي حوخا هينو ود حاو بينا وضح حوا بخ حوا مر كود غرب زي ما دامنا لك واو وانا راسي ده خسر مع تندي واو ما مالي سيدا سحبي دمصم يا جايز يلا تصوتنا تدرفي جنات كده اقول لك دخلت تدرفي لا يلا هنا نسخي لخن اها قسيم ناسكي واشلا اسكي دفني مين انتونكا انا اسكو زلق تايمس تاكري اللي داخلنا ودا تعالوا درفي وصالو درفي هو تعرف في السكة اقول لك تدرفن سو نستير قبرو شلا بالحري خاطر غير كاستي تخون نا شي انا نصبق غير انزل خلي لك لا تبطر الخنبر مريك هلا معك انت أصدق براد لها شلا ماشي انت حس تقبر الله هذا ترى ما رهيص عندي ترى رهيص لا ما خمس كنا قبل نفاس كنا مقماق تايت حزل زي خاص احنا كنا نعل سكا بوتري يا نبي كده انا وصلت مچن طباي كخنجلي يو اتا جيم بصوتنا اتا جيم رسعنا يا جيم صوتنا فاميليا ودي تسردو يا نوع جيم صوتنا انتم يا شحب احنا ناس لا خلي كيس عارفكم يا جايز بليز كسعروا بليز ليتس جو يابا نمن خزاربه لمن عندي لمن انا خد بعد صوتنا جيم صوتنا حنش طريقه صوتنا بقى انا وصافنا يا اخ دابل تم وصعنا خمال اخ قلصيناك خمال ما يطلقنا كنا جبجبناك يعني بدل ما عارف كده ملء زبالة الفاونت بين كيري تلقي خسرت عراتك وخفيلك وعراتي نو اي تلقو خن فوري زي نكسي تلقي نير علي تلقي ما تخونيش تعني يا نورمال سيتي دال
يا قل لبا مخي لبا خابت قبلس بزح خقرك قال كرس ده حقها نسخن برا انت صندوق طيزة موديلك يا شلا من موديل يا مو موديلك يا موديل خمر يا فلو موديل فاشن كتر يا كمي انت فاشن كتر يا مي فاشن كتر ياكم قل بيكني قال مالس موديل تقبل بيكني قال مثلا انت ناتنا موديل نعاقي ميلي ميلي نعيدي يا كستم انت تقبل بيكني ولا غمه بيكني قال قلت موديل يا كيف قالوا مرة كمزي يا انت اولى تخسر بيت تاخذ قبل لي جيم هتصوتني جايز لا في قال انت قبل ابي كيلي خلاص شوفوا هتصوتني جيم جيمات صوتونا يا ده في روح انت قال بليز وش حدا ما عاد شلت انا كقطعك هولو اوف ما عاد تتصبي اما عاد تقطعنا كثير تقطعيه تقطعي اوش بك خواطعو مش هلا خواطعي دل قطعناك مو قطعناك قال قلب متيكا قلب دي بهانس يا نخد فهم حجزو فهم حجزو قلب علينا مش دابل زي كاي خيد انت تاي قلب سجدك ما تفهم تقصر كن قصر له فيوري مولو لكن يمنا عادي وحتى زيم طمعت يا مازنا في دمتو وجفترات مطري انا جفترات ناتي كنت فيهم مرنا ناتي جفترات ابتا 100 شحن نبره يبل يا مخيا عم حنشا كليا بس سدد كم يركا جفترات تطري يا زفتوقا نعخذ زصنا يتابعوا خمالي بعلهم كم زوج جفترات ده كم دس يقولون رايس مني مين اللي طاروا بسهم دداليو قمت مت بللهم نعم يا خد مشلك خد صوتك اجين يا خمي يا فتوخا مالت فتوخا لا سدلك كان قمت مت ما عايشه يفوتون من والدي زي فوتون تقول خمس قصص ما قبلوا يا بابا قرب تشلساو يا مان تشلساو جفتر يرقمهم تشلساو بلو ناتو بل انصليك يا حدا قال لك تشلساو ما نقع كليا بس مش دي تميت الشهي اخ مش كل من العصا ما زمر صح ترى بدي اتكفى يا اخ تسبيتي هي لو راكبه لو تي كاونتي نلبس بس جنزبك عصا مالك شرمطه اللي بس تسجلنا انا كيف حقرين شلا يفكرها حتى كشلتي هتتي اخوينا ذا قسم زي اخ انت غتفتونا خبر صرت بقى نقول فاتي خير لخير ما فقر مفالا لي حجنا يو حق شلتي بمتى فكراتك راك حجسك بمتى فكراتك انت خونك تحز لها ربها عندها تقريص انت قولي ابزي هو قاعد وانا قد كبين بس ما متى تيكي يا انا حاول تيكي ولا زي نجحت فهمت حساد انا رايكم نقري شديك حجراكس بمتى حج سب تفوتوا عندي خان عخس بمتى فكراتك عنده مين اللي حنان هنقراكي عادي حتى انا متفق حج جزيسي لب نص ترخبي اسمعني نصه لب ترخبي بس جزيسي ايش لكم ونصهيو عشايو وحنتي كو بمتى هتفكروا تخيل بمتى تفكروا باكيو انا خد الله داو قلاب سدي ثانك يو قلاب سدي كاميرا زي على ميرو شليتني بحكي بسببكم تفكروا يا اخي اي نو لو اصعن فاميلي زي اصعن فاميلي بس ايش اللي حوعتك حكيو ولا فاميلي يا اخ ثانك يو ماي فاميلي ثانك يو انا خا دغرمني طنقاله خني اسمع طنقاله خلك خلص كان زي دفل دخل نجر درا واي خلاص مستقرنا يحسبوني زي بهام كيتبر بهام يكورن مستم حالا يحسبوا حالا يكورن مش من هنكون قطري تخيل كده حنحج خاطي حنت حتى شلا كل شحن سلاسن كم تكوني هجرنا اي زي واحد هجرنا انا قد في فتح هجر قد فياكو انا سويت سنتين انا زي برتع مني هذا من هجر دي على حن انت اي شجرات سحبتي تسقع واه هذه بيجوسن اتا ريبل كابسل انت لك جخابانات تحبي حج كمان تحبي انا بيجوسن اللي ما يسحبكم انت بيب تسحب صنعك بيب تقول صنعك اوادي صار له دهم
أنت زيهم أبيك زي أتو أنت أدي سبب دارجة أوروبا يا أخوي فترة الله وا فيب انت لو ريبا انت لو يربا يا كيف هالوم نبي حكي شلتي بزي قاطع سويلا نصاصوت كراني قير ناي بكذا عزلو ناي كتصعد لك مر فوري سبيب لي انا وا كلنا زين والدنا سانتا ولي بيبي سحبه حتى كنت ميلا الله بعديس بيب يا انت فيب يا الله وا هم شيء مالتك حجي يا أنا برا كله أنا صار زعل مش نسخ يفلت إيه أديش إيروبا أني خوينا أديش إيروبا خوينا بقى لك له يا ما تعرفنا جايز بليز ما تصوت خيدو مسيلكم أنا صار ستريس جرر اللي هو خيده زنا بتي قبلك انا أبي إيرترا كمان هلو واه يا كل دي بركة بيزنس إيرترا نو مثلا نو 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 يا تري اترا نو أبي إرترا سيأتني واه يا تري اترا جايز تصوت نبا هذه ساعة تقولي تا إيرترا واي فاي كات ونالو أنا استا إيرترا سين دعي الكاتراس كوينات سمعني رأس زي بالله حجر نقلو بلحصوتي يلا أنا بإرترا يلا أنت قاعد يفهم أنا عنده سني تبلي زلقي عدة تبلي زلقي سني تبلي زلقي بتيك توك قبل سناب شات عايز كده في نفارق وي بلوك أنا أمرح واسمر سني له تبلي يدمو سناب تدا تبلا سكر لا لا ما بزين دراي نص سناب شات دوله أنت قاعد يفهم أنت زري ولا لسعت قابل أنت قدامي شيء أنا جرني يا مو يا خلينا نصغي زي تفلت تصغي قلنا على لك قاعد تقرب ولا مصدر تنقرب قنيرنا انا اسوي اللي لك تسبلني دو تبي لسمح دو تبي لسمح فقر الله مالتي مساي نايس قبلني دحني هاي نعي وراك قبلني صاي لي امر قبلني قرب زيادة قرب ها قرب تملتي ما قبلني قبلها ما قبلش كيف قالوا عاد قبلك أنا أباديس كسنات تتلو أنا مالتي مسمر تبغى سرح مالتي وا ما عرفت حني تسألنا كنت دول كلها حسيت شعت دول كلها وش لزينة وركيكم زي ليلى ما عرفت كله لا أرسلت متى خولي تسألين ترى فاكهة هالك فاكهة هالك فاكس تخططينا مسحنا رين درجين دحاني كل سجاب لي أبو جنزل بين تاريخ ملي بين تاريخي كلهم كون فلو انت راح متكني كل سبكم بلالو تلا بلدي موت حتى ندلها ناي حتى تكديخي لمبر إياكو يكون كوني أنتو بالي أبعت لك بزحكم على كوتلي خن بنتي وتالي خراني رند هاي وانا تلي تجمعلو كوتلي خن رمبي إيطالي دي مسوي كوتلي انت كتجمعلو مو هاي وانا تلي يا هاي مالتي هاي نحنا ديخي أيكون كنينا لحتيتنا لا أنا عارف كون كناتي نتوم بحات دولوي أوكي وأنا خوف رحنا مع سخي دقص كحدير دائما أنت توم بنتي سمع الخير دقص كحدير مع اسمه لا تسجل سنة أتى تقول نتين سال اسك جماعة صارت نسير قصة يجري في نسكن عين ورا نياتات ورينا تطلع لك نسك وردا ورا تشارو تطلع لك وردا كاوردنو شلتي واي يا ما سرح يبلن ورا نياتات يا أتى تدول زل خيال يا نقد جماعة صارت نعج يلا جيس جيم اتعوتنا يا عسران كنت نسبر لكم ما بزي بليز اتعوتنا بليز كقطعوا بليز جيم اتعوتنا أنت عسرت شعت تدول كان تقولي إن رأيه خاص دامو جيم صارت جميل مش جيم نقد جيم بوي أتقول كيروس كاسورس قال كيروس عيني هني تي بروكلي تخيل الكوخ أمبر بعد بروكلي تخيل هني بليز جايس اتعوتني جيم سوريسك تجميل كوريت أنا وا يتخربيني أتازي سبسكرايب
تنقرص تقرصكم قرص واسك تنقرص تقرصكم شربوا لنا زيا تنقرص تقرصكم شربوا فلو بلو خلات ما تيك توك زلهم سمعوا خاطر درفي أتم سرح جميرة أنا يتفاعل لي هسه إن شاء الله رايش راي تاني المقبرة بريحتك تزي عالم زي تصوري شرك بلالك زيادة شرك بلالك دينا خي هاني بالك راس عني بقى علي قبل كده قبل الكده عنا يمشي ما يكرو لك رحني أنت نعاي لك إيش راي قبل الكده دليفري ناخذ جنبركي أنت هاني أو أديس أبغى من دم بيت سبري بدنا هنا أنا ما يبلو شاطر يقبروا نشوف الحيس بزحات يفلتوا يا مان تبعتها كم صبوقة اللي فيه أنت ما عرفت أبو إلك ما زي جمر كاني شرق برلي لك سحارة لك حركة كجمرك يا ما وأنت من يخسك صنحنا تقول عاقدوا ليه يسمعنا في علم قال كنا سيك يبل كسب انتي سربرايز قبر ولا حدا يبلي ناديس سبات دي بالله سيستر يقول أمرعى حجي حفتغني حفتغ مرعى مساعدة زي وعلكي دخونه سربرايز قبر يا باي ده ناي سيستر لاندو برزة مع شي حتى عندي ولا تبرزة تنقل با مزيان راح ناي ترني بزناي عرب صحات رناي كو سغله مسحيت نتني كنسي يا كايش أسرحنا بناي شلال لكم سمعت هذهم يا زمناتك أخذت لكم زلا ديشا مين سنتن شدشن دا شيطان مالتي نلول يومكم زبازلو طبينو ايه انت يبرالو ايه تي خنزو كم زن سمي غيركم قتل امي لن تزارو هم تزارب كده طبينو واو ريد الله انت محواتي بزي بوام زي كلنا اخوات عندنا تقرنا ولا زبدلك اكو يا زبدلك وي بخال ولا زبدلك سيارة لك حدك تكون لك حدك مخان يا حدك مخان كتصندوق يا فتزر لحنت نقرا شريت قبر لي فتزلا تقول اغاني في يقرص يا مان فتزلا اسك قبر الله اسك ما نقع صحاف لبوش ما تعبيتي كوي يا مان فتزلا انا سودان يا ودي حق زربات حش جوزي فلطاني يكونكم إليني مشلون أديس أبغى يكون هذا لان هاري فلتو أديس أبغى دي أبصر أني رمسلان تري تلاقي زمنا أفريقيا كان وساندي أسرح لي بالله زمنا أفريقيا بيلا تبعتها أنت جايز قيمة أو كمان كستاي على زي أنا أنت ما أتعشى حق زي أنا نستزاري بري كله نزا درف ده هو تقدر فأمناتي هلا رحني نع خسرت له شرب الله نسا أمناتي ولا لا فوتوزل عركي أنا بيركا أبتو ناتالوا